أهلا بكم أعزائنا طلاب وطالبات الصف الثالث الثانوي. النهاردة إن شاء الله هنبدأ حلقة جديدة من حلقات تعلم اللغة الألمانية، وإن شاء الله تكون مفيدة ونستمتع بها إن شاء الله. الحلقة النهاردة من إعدادي وفراو هدى ومراجعة هير شحاتة سلمان. إن شاء الله نبدأ كده ونقول هالو ماين شولر ون شولرينن ich wünsche euch heute viel Spaß und viel Glück dabei zu haben. وطبعا اكيد فاكرين ان احنا اخر مره مع فراو هدى كنا اهتمينا بليكسيون سين كان شريط بي، والنهارده بنكمل وناخد شريط سي. طبعا unser Lernziel für heute، هدفنا النهارده اكيد شايفين قدامكم، die Schüler können Anweisungen und Ratschläge geben، ان احنا نقدر في نهايه الحصه ندي ارشادات ونصائح لاصحابنا لاخواتنا لبابا لماما. ازاي؟ اكيد شايفين. Meine Freundin hat Schlafstörung. Schlafstörung يعني ارق. لما تكون صديقتي عندها ارق او صعوبة في النوم، ايه اللي انا ممكن اقدمه لها كنصيحة؟ طبعا مهم جدا اقول لها sie soll keinen Kaffee trinken، ان هي ينبغي ان هي ما تشربش قهوة، لان القهوة بتدي منبهات وبالتالي ممكن يسبب لها ارق الحكاية دي. لكن نبدأ كده حلقتنا، واكيد بداية سي هو C1، وفي C1 أكيد شايفين ده سيسعني هيرئيبونج، تمرين سماعي، والتمرين ده أكيد شايفين تيمو إيست بايم آرتست، تيمو عند الطبيب، وطبعا هنسمع قال له إيه وإزاي هو بيتقبل نصيحة منه ونقول رأينا. بس الأول نسمع كده مرة، وبعد نسمع مرة تانية، وبعد كده نشوف إحنا هنعمل إيه. نسمع كويس بقى إن شاء الله يكون الكلام مفيد. Schritt C. C1. Bleiben Sie eine Woche zu Hause. Entschuldigung, ich verstehe nicht. Der Doktor sagt, Sie sollen eine Woche zu Hause bleiben. أكيد سمعتم كويس إن الدكتور طلب منه حاجة، وتيمو برضو مش مستوعب، فالمساعدة بتاعته بتقول له هو مطلوب إيه بالظبط. هنسمع تاني مرة وأكيد أخدتوا بالكم. Schritt C. C1. Bleiben Sie eine Woche zu Hause. Entschuldigung, ich verstehe nicht. Der Doktor sagt, Sie sollen eine Woche zu Hause bleiben. تمام. أكيد سمعتم كويس. الطبيب يطلب من تيمو إن هو eine Woche zu Hause bleiben. إن هو يقعد أسبوع في البيت. هو مش فاهم او مش مستوعب ان هو يقعد اسبوع كامل في البيت، فالمساعده بتوضح وبتقول der Doktor sagt sie sollen eine Woche zu Hause bleiben. اكيد شفتوا التمرين الاول ده وكان سماعي، لكن ده ياخدنا لحاجه مهمه جدا. ايه هي؟ ان احنا هنقدر نقوم بدور المساعده، فالدكتور بيدي نصائح. اول نصيحه gehen Sie in die Apotheke، يعني اذهب للصيدليه. مفترض ان احنا هناخد النصيحة دي ونفهمها لتيمو او نوضحها لتيمو، فنقول the doctor sagt sie sollen، ونعمل ايه؟ اكيد هقول in die apotheke، وفي الاخر am ende يجي الانفينيتيف اللي هو gehen، فاقول the doctor sagt sie sollen in die apotheke gehen. طيب نمرة B بيقول geben sie das rezept ab. رezept اللي هي روشيت، مفروض ان هو لما بيروح الصيدليه بيسلم الروشتة عشان يصرفوا له العلاج. طيب هيقول ايه او هنوضحها له ازاي؟ هنقول der Arzt sagt ولا der Doktor؟ beide sind gleich، ده زي ده، der Doktor هو der Arzt، der Doktor sagt، واقول sie sollen das Rezept، واكيد هقول في الاخر الانفينيتيف اللي هو richtig abgeben، abgeben اللي هو يسلم. سي أكيد شايفين بيقول كوفن زي دي ميديسين، وطبعا بنفس الطريقة أقول der Doktor richtig der Doktor sagt richtig sie sollen die Medizin kaufen. ميديسين العلاج، وكوفن أكيد يشتري. طيب ده كان نمرة سي. طب نمرة دي بيقول له kommen Sie morgen wieder. طبعا بالطريقة بتاعتنا اللي هي التوضيحية نقول the doctor sagt sie sollen morgen wieder richtig kommen.
وده أكيد فكرة سهلة جدا. إيه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل إن أنا بنقل تكليف الدكتور، فأقول زي زولن وجانس أم إند كوم داس إنفينيتي. أوكي، وطبعا ده كان أول تمرين. نيجي بعد كده اللي جاي، وبرضو أين هو إيبون، وإن شاء الله يكون تمرين مفيد. نسمع كويس. Schritt C, C2. Muss ich wirklich die Medizin nehmen? Ja, der Arzt hat doch gesagt, du sollst 3 Tabletten nehmen. Was? Ich soll 3 Tabletten nehmen? تمام، هنسمعه برضو للمرة التانية وبعد كده نشوف ازاي نعمل الفاريانتن. بس نسمع للمرة التانية عشان برضو ناخد بالنا ازاي بنتكلم وامتى التون بيعلى في الصوت او في الاجابة. نسمع كويس وخدوا بالكم التون بيمشي ازاي. Schritt C, C2. Muss ich wirklich die Medizin nehmen? Ja, der Arzt hat doch gesagt, du sollst 3 Tabletten nehmen. Was? Ich soll 3 Tabletten nehmen? تمام. طبعا في فاريانتن اكيد شايفينها موجوده تحت. بنفس الطريقه ممكن نعمل ديالوج. فرو هدى معانا؟ معاك يا ياسر. طيب هسال فرو هدى وتقول لي muss ich wirklich alles trinken؟ Ja, der Arzt hat doch gesagt, du sollst alles trinken. Was? Ich soll alles trinken? وده كان أول حاجة. وكان ممكن تنوع. ممكن أقول der Arzt hat gesagt, du sollst viel Tee trinken. فأقول was? Ich soll viel Tee trinken? und so weiter. هنجرب كده حاجة تاني وأكيد شايفين im Bett bleiben. وبرضو أسأل فراو هدى وأقول لها muss ich im Bett bleiben? Ja, der Arzt hat doch gesagt, du sollst im Bett bleiben. Was? Ich soll im Bett bleiben? und so weiter und so fort. آخر حاجة عشان برضو نتأكد منها، بس المرة دي بقى فراو هدى هي اللي بتشتكي وأنا هقول لها. Okay. Muss ich wirklich die Medizin nehmen? Entschuldigung. Aha. Muss ich wirklich nicht so viel sprechen? Ja, der Arzt hat gesagt, du sollst nicht so viel sprechen. Was? Ich soll nicht so viel sprechen? Danke, Frau Hude. Das war sehr gut von Ihnen und sehr nett auch. Und wir haben davon viel profitiert. أكيد استفدنا كتير جدا من الحوار. وباين جدا إن هو مش عايز ياخد أي نصيحة، فبالتالي بتقول ده دكتور قال عشان يضطر يعمل الحاجة اللي هتخليه كويس إن شاء الله. نشوف كده إيه اللي جاي بعد كده، وأكيد تمرين. تمرين ومرتبط بفعل زولن. زولن أكيد نفتكر أفعال ولن ومشتن وكنن ومسن، كانت مودال فيربن. والمودال فيربن اكيد تفتكروا كان ganz am Ende يجي الانفينيتيف المصدر. طبعا اكيد اخدت بالكم بقول ايش زول دو زولست. طب ايه وزي اكيد زول فير زولن ايه زولت زي بلورال وده زي غروس اكيد شايفين زولن. ليه مهتمين جدا بالتصريف بالشكل ده؟ لان احنا محتاجين نعمل ارجنس لللوكن اللي في تمرين 95. بيقول لي ارجنس زي زولن اكمل بزولن ان ذا ريشتيجن فورم بالشكل الصحيح. طبعا الشكل الصحيح حسب الفاعل او حسب الضمير الموجود. هو مديني مثال ابدا بيه، بيقول زول ايش zum Arzt gehen. طيب هنديكم دقيقتين تفكروا ونحاول بعد كده نكمل مع بعض. معاكم دقيقتين، بصوا كويس للضمير الموجود في كل جملة. وأكيد مش صعب. ليه مش صعب؟ لأن أنا شايف الناحية التانية أكيد فعل زولن وأقدر أستخدمه بشكل صحيح. أكيد شفتوا الجمل كويس. هنبدأ كده، وأكيد أول جملة بيقول لي دو، نختار إيه؟ جناو، أكيد نختار دو زولست فيل واتر ترينكن. دو زولست، وطبعا بيقول له ينبغي تشرب مية كتير. ده كلام كويس، لكن أكيد فراو هدى معانا ونشوف الجملة اللي بعديها.
Okay. Nummer 3. Er solle 2 Tage zu Hause bleiben. Richtig, Frau Huda. Soll. Akit Chefin ist Singular. Er oder sie soll. Er soll 2 Tage zu Hause bleiben. هو ينبغي أن يقعد يومين في البيت. طيب أكيد شايفين الجملة بعد كده كلاوديا وبرضو كلاوديا سينجولر مفرد فبالتالي هقول إيه؟ ريشتش. زول كلاوديا؟ يا ريشتش فراو هدى زول كلاوديا فيكليش دراي تابلت النيمن هل ينبغي أن كلاوديا تاخد 3 أقراص من البرشام؟ ما أعرفش بس أكيد الدكتور قال لها كده. طيب ده حاجة لكن اللي بعديها فراو هدى بيقول فير تفتكري نقول إيه؟ Wir, يعني ممكن تكون sollen. Richtig, wir ist Plural وأكيد Plural endet mit en. فأقول زي ما قالت فراو هدى كده sollen wir. طب نكمل الجملة فراو هدى عشان يعرفوا السؤال كامل. Sollen wir Übung 2 oder Übung 3 machen? Richtig, sollen wir. Sollen wir Übung 2 oder Übung 3 machen? هل يجب إحنا نعمل التمرين الثاني ولا التمرين الثالث؟ فأكيد الرد على فيري بقير وبالتالي أقول إير؟ هقول إير إيه؟ أكيد فاكرين؟ يزلت يزلت إيبونج دراي ماخن وأكيد شايفين إير زلت مت تي جنو. طيب الجملة اللي بعد كده المفروض نبدأ بإيه؟ مع دي كيندر؟ دي كيندر بلورال؟ Richtig. Sollen? تمام عشان كده هقول sollen die Kinder im Bett bleiben. Die Kinder plural جمع فبالتالي mit en endet sollen. Sollen die Kinder im Bett bleiben. هل ينبغي الأطفال يقعدوا في السرير أو يمكثوا في السرير ما ينزلوش منه يعني؟ فراو مولر بتقول بقى إيه؟ فراو مولر يبقى أكيد بكلمها وبصيغة حضرتك بقول زي. زي أقول إيه بقى؟ Richtig. Sie sollen قرص واحد كل مساء. Jeden Abend. تمام؟ ده كان تمرين يفكرنا بالفعل sollen. لكن في تمرين أحسن من كده بقى. بص كده التمرين ده. إيه التمرين الأفضل؟ إن هو يربط القديم بالجديد. إحنا أخدنا قبل كده الإمبراتيف الأمر. وطبعًا الإمبراتيف الأمر ده زي أول جملة كده بيقول له جي نيزو شبيت إنسبت. يعني ما تروحش متأخر للسرير يعني نام بدري. طيب ده معناه ايه؟ معناه ان انت دو زولست نيش سو شبيت انس بيت جين ان انت لا ينبغي تروح متأخر الى السرير يعني تعود كده تنام بدري. كويس؟ طيب بنفس الطريقة هنحاول نعمل الجمل اللي جاية دي فحسب ما هيقول دو زولست تعمل ايه؟ هقول الأمر بتاع الجملة أو العكس. لو قال الأمر من حاجة معينة هضطر إن أنا أوضحها بالفعل زولن وطبعا أكيد هتكون في الآخر بإنفينيتيف زي أول جملة قال له جي في الجملة بتاعت زولن إيه اللي حصل؟ جي دي أصبحت جيهن جانس عم إند. نجرب كده ونشوف نمر بي وفراو هدى تحلها لنا إزاي. شتيه يتست إنجلش أوف. Richtig. ده أكيد شايفين. Aufstehen ده trennbar verb. فعل منفصل. وإحنا عارفين. الفعل بينفصل بس بيجي في الأول. فأقول steh. وganz am Ende kommt auf. فأقول steh jetzt endlich auf. تمام؟ طيب دي هيقول له إيه؟ هيقول له was أو wie bitte؟ لأنه مش فاهم. فنقول له بقى du sollst jetzt endlich aufstehen. ونيجي بقى النمرة 3. بيقول sprich bitte langsam. Langsam يعني ببطء. لما حد يكون بيتكلم بسرعة كده فنقول له sprich bitte langsam. من فضلك اتكلم ببطء عشان أنا مش مستوعب السرعة بتاعتك. طيب لو أنا عايز أفهمه حكاية إن هو يتكلم ببطء أو مش بسرعة أكيد هنقول genau أقوله du sollst langsam sprechen. أكيد شايفين du sollst langsam sprechen وده اللي هو الصيغة التانية من الأمر أو إزاي الواحد يقدر يقول نصيحة بفعل زولن. نشوف كده نمر دي وأكيد معانا برضو فراو هدى. Seid leise. Richtig.
أكيد سمعتوا فراو هدى لما قال er soll bitte, er soll leise sein. طبعا الفعل sein في الأمر منه بيبقى زايد. ففراو هدى قالت زايد leise oder seid bitte, bitte يعني من فضلكم. Seid bitte leise. Beide sind richtig. طيب نسمع بعد كده أكيد آخر حاجة اللي هي إيه. بيقول لي unterschreiben Sie hier bitte. Unterschreiben يعني وقع. وقع حضرتك هنا. فأكيد لما أجي أستخدم sollen مع الضمير هيكون برضو حضرتك. فأقول genau. Sie sollen hier unterschreiben. أكيد شايفين. بقول الأمر. وبعد كده ممكن أقول النصيحة اللي اتقالت في الأمر بفعل ظلم بس أخد بالي دو تبقى زولست وفي الآخر المصدر اللي هو جيهن أو في شتيهن لو كنت عايزه يستيقظ أو لانجزام شبريشن لو كنت عايزه يتكلم ببطء وطبعا أكيد شايفين لايزي زين في الأمر تبقى زايد زايد بيت لايزي كن أو هنا جمع يبقى كونوا هادئين أو وطوا صوتكم يعني آخر حاجة أكيد شفتم زولن وجي معاها في الآخر المصدر اللي هو unterschreiben وطبعا الفعل زولن متصرف مع حضرتك اللي هو زي ده كلام كويس جدا لكن نحتاج له تمرين إحنا بنشوف الامتحان تملي أكيد عارفين الجرامر بيجي عاوز فيلي إيمون تمرين اختياري والتمرين اختياري بيقول لي فيلي دي ريشتيج أن وورت أوس اختار الإجابة الصحيحة Wir haben vier Möglichkeiten. عندنا أربع إمكانيات. ومن الأربع إمكانيات دول بقدر أختار الإجابة الصحيحة. أكيد شفتم كويس الجمل وقرتوها بدقة. فأكيد نقدر نتعامل مع الجمل اللي جاي دي. بس الأول أخد بالي. إن sollen أو können أو wollen أو dürfen دي modal verben. يعني لازم ألاقي ganz am Ende infinitiv. فأنتم أكيد شايفين machen. machen ده infinitiv. طيب. الأربع أفعال كتصريف مع إيش أوكي إيش زول أو إيش كان أو إيش فيل أو إيش دارف إيه المعيار إن أنا أخد زول ما أخدش كان أو فيل أو دارف حاول كده بص على الإجابة هتلاقي ريزيرفيري داين سيما ده أمر وأتعلم كده لما ألاقي أمر وهسأل عليه أكيد ما بسألش غير بفعل زولن فاللي يختار أكيد وشاف الأمر يختار ريشتش أقول فاز زول إيش ماخن فيقول لي ريزيرفير داين سيمر وتعلم ان السؤال على الامر بيكون بالفعل ظلم اوكي طيب نمرة 2 واكيد معانا فراو هدى وتقولنا ازاي نحلها Sie sollen den Termin am Freitag absagen richtig حد سمع فراو هدى قالت absagen طب على اي اساس بتقول absagen اكيد شايفين ظلم عايز infinitive وتملي اتعود او تبقى في دماغك كده صفات المصدر المصدر بيكون مضارع ما بيتصرفش ما بيتفصلش يعني ايه يعني اكيد مش هيبقى زاجن اب ليه زاجن اب ما ينفعش لان ده منفصل ولا اكيد اقول ابزاكت لان ده متصرف ولا حتى لو كان ماضي ابجزاجن مثلا ابجزاكت مثلا لكن اتعود ان المصدر مضارع ما بيتصرفش ما بيتصلش عشان كده فراو هدى اختارت ابزاجن اوكي شاطرين نبص كده النمرة 3 واكيد شايفين بداية الجملة ده ارت زاكت ايش ومديني برضو نفس الاختيارات تقريبا وفي الاخر فيل فاسا ترينكن الاربع افعال كمصدر معهم بيجي زول او كان او فيل او مست لكن هنا في حاجة لازم تاخد بالك منها ده ارت زاكت فعل يقول زاجن يقول ده بيعمل تكليف والتكليف ده لما سيادتك بتنقله أكيد إيه اللي بيحصل بتستخدم فعل زولن يبقى زولن أكيد بتيجي مع الفعل زاجن تمل الناس كده أول ما تلاقي فعل يقول حط زول على طول ليه؟ لأن لما أقول الأب بيقول الدكتور بيقول المدرس بيقول ده مش كلامك ده كلام حد غيرك فأنت بتنقله افتكر تستخدم ريشتش هو فعل زولن يبقى أول ما تلاقي زاكت اللي هو فعل يقول فكر في زول على طول Nummer 4, Frau Hudert, und dann nehmen wir Die Kinder sollen auf der Straße vorsichtig sein. Genau, vorsichtig sein. Wohin sehen wir noch unten? Dahin, in der Leid sollen, von der Eis, für Äther, die Gummler Mosder. Der Mosder betagt, ma bietzerrofsch. Verirrwacht, ul Zind, au Zayed, au Bist. Wo akit, schäfim, Mudora. Verbittali,
فهم كويس اللي احنا قلناه من شوية هيختار sein لان ده مضارع ومش متصرف. طيب اكيد شايفين نمر 5 بيقول منى دو jetzt die Tabletten nehmen. واكيد عارفين ان انا لما باجي انصح حد او اقول له ارشادات بستخدم الفعل sollen. فاقول دو واكيد اختار ريشتش اختار دو sollst لان بينصح منى ان هي تاخد العلاج او الاقراص بتاعتها اللي بتعالج بيها. ده كان اول تمرين هنكمل عليه عشان برضه نتاكد ان انتوا فاهمين موضوع زولن كويس. شوف كده التمرين اللي جاي وان شاء الله يكون سهل. نمرة 6 واكيد معانا فراو هدى. هاني زول فيل سبورت فيل سبورت ماخن. جنو ماخن اكيد شايفين زول عايزة مصدر في الآخر إنفينيتيف بس كلهم مصادر يبقى تختار بمزاجك ولا حسب المعنى؟ أكيد حسب المعنى. فشبورت الرياضة مش بتيجي مع شبيلن. افتكر شبيلن أو الإشي شبيل فوسبال هاندبال فوليبال لكن شبورت الرياضة بتيجي مع ماخن بمعنى يمارس الرياضة. أوكي؟ فده اللي خلانا أقول شبورت ماخن وطبعا ما ينفعش أقول ترينكن ولا إسن لأن ترينكن يشرب وإسن يأكل وطبعا الرياضة دي بتمارسها. اوكي نمرة 7 واكيد فاكرين اللي احنا قلناه في اول التمرين بيقول بس برضو مديني مودال فيربن وكلهم نفس التصريف مع فير بيجو وفي الاخر ماخن مصدر بس انا تملي هقرا الاخر الجمله هو بيقول روفت فراو نادا ان اكيد شايفين روفت فراو نادا ان ده اي حاجه ولا اكيد عارفين امر ولما اجي اسال الامر ريشتش اقول زولن فاز زولن فيا ماخن فيقول لي روفت اتصلوا بفراو ندى كويس طيب ده وصلنا لنمى 8 نمى 8 واكيد معانا فراو هدى تقول لنا نعمل ايه في حاجه زي كده سارة است كرانك دو سارة زولست زي بيزوخن ريشتش حد سمع فراو هدى قالت ايه قالت زولست أكيد سارة مريضة وزيارة المريض واجبة فهي بتنصح لو أنا مثلا قدامها دلوقتي بتنصحني إن أنا أزورها أكيد فتقول لي تزول زي بزوخن ونتعلم كده كل ما تلاقي نصيحة استخدم فعل زولن اللي هو في الإنجليش كده بالتقريب كده زي شود أوكي فبالتالي أقول تزولست زي بزوخن دانك فراهولا نمر 9 برضو بيقول له ماين فاتا زاكت وأكيد فاكرين حكاية زاكت دي إيه ومديني زلت وكنت وولت ومست فرو aufstehen اكيد اللي شاف زاكت هيقول جناو هيقول زلت واحنا قلنا الاب بيقول الدكتور بيقول فاكيد ده كلام غير اللي انا بقوله فبنقل التكليف ده بيحصل ان انا اقول زلن عشان كده كل ما تلاقي يقول فكر في زل على طول نمرة 9 واكيد فراو هدى وتقول لنا نحلها ازاي ندى دو زولست دي هاوس أوفغابن ماخن ريشتش اكيد شايفين دي هاوس أوفغابن هاوس أوفغابن اللي هي الواجبات واتعلم كده مفيش حد بياكل ولا يشرب الواجبات طب مستر ليه كومن لا كومن ده اصلا مش بياخد مفعول وبالتالي لما تلاقي دي هاوس أوفغابن مفعول يبقى فكر في فعل متعدي انت ترانستيف لا ما ينفعش لازم يكون ترانستيف متعدي ايه هو اكيد فاكرين هاوس اوف جابن تيجي مع ماخن يعمل الواجبات اوكي وده اللي خلى فراو هدى تختار ماخن وطبعا دي اجابه صحيحه جدا واتعلم كده هاوس اوف جابن مع ماخن ده كلام كويس وكان تمرين نفهم بيه زولن ونعرف ان تملي بيجي معاه في اخر الجمله مصدر واكيد اللي اخد باله ان هو الجمل تقريبا كلها فيها حاجه ملزمه او حاجه واجبه بس الاختلاف عن مسن ان زولن لو حد بياخد باله بتعبر عن نصيحة او تكليف اللي هو فعل زاجر لو حد فاكر او لو كان حد شايف كويس سؤال على الامر لو بسأل على الامر اكيد بستخدم فعل زولن اوكي خلوا ده في دماغكم عشان اللي جاي هيساعدنا في الكلام ده بس برضو هيكون سيد غاي وفي ان هيبون الهيبون ده عاوز تم راديو جاي من الراديو الراديو كده فيه برامج متخصصة في الصحة فهو عنوانه كده جيزونج هايتس تيليفون يعني الواحد يتصل لو عنده مشكلة صحية بالراديو
وبيكون في حد متخصص بيرد عليه ازاي يتعامل مع هذه المشكلة، فأكيد هيديله نصائح أو إرشادات يحل بيها مشكلته. طبعا الصوتيات هنا طويلة شوية ومطلوب 3 أشخاص، فإحنا هنعمل إيه؟ هنمشي واحدة واحدة، لأن مفترض الواحد يركز جدا وهو بيسمع المعلومات الانتقائية اللي جوه المكالمة. تمام؟ افتكروا أول واحد أو أول متصل هو هيرليكس، وده اللي احنا هنسمعه مرتين، وبعد ما نسمع هنعرف الجزوند هايس بروبليم بتاعته اللي هو مود، متعب او مرهق. وطبعا اكيد شايفين ان الراجل اللي هو على التليفون اللي هو بيدي نصائح هيقول له ان هو فيل ترينكن، يشرب كتير، شباتسيرين جين، لكن في حاجة نصيحة تالتة قالها له واحنا عايزين نسمعه بدقة. فهنفضل نسمع لغاية لما المكالمة بتاعت هيرليكس تخلص ونسمعها مرة تاني، وفي الاخر نحل مع بعض. حاولوا كده تركزوا، لأن الموضوع يحتاج الواحد يكون مركز عشان ينتقل المعلومة اللي هو قالها. هنسمع كويس أول مكالمة وبعدين نشوف نتعامل معها إزاي. نسمع كويس. Schritt C, C3. Hier ist wieder das Gesundheitstelefon. Sie haben Fragen zum Thema Gesundheit? Dann rufen Sie an unter 08000 1-2-1-2-1-36. Guten Tag, hier spricht Lex. Herr Lex, was ist Ihr Problem? Ich bin oft sehr müde. Aha. Und Sie sind auch schon beim Arzt gewesen, Herr Lex? Ja, ja, aber mein Arzt kann gar nichts finden. Was soll ich denn jetzt tun? Herr Lex, wie viel trinken Sie am Tag? 3 Liter? 3 Liter? Nein. 2 Liter? Nein, nein. 1 Liter? Naja, vielleicht. Also, Herr Lex, Sie trinken zu wenig. Wirklich? Ja, man wird nämlich besonders leicht müde, wenn man zu wenig trinkt, wissen Sie? Ich gebe Ihnen und allen anderen Zuhörern jetzt 3 wirklich gute Tipps gegen die Müdigkeit. Tipp 1, Sie sollten viel trinken. Okay. Tipp 2, Sie sollten viel spazieren gehen. Aha. Tipp 3. Sie sollten viel Obst und Gemüse essen. Okay, Herr Alex? Ja, vielen Dank. Auf Wiederhören. Tschüss. أكيد سمعتم المرة الأولى. قال فعلا إن Alex müde. وابتدى ينصحه بتيب 1. تيب يعني نصيحة زي رات. وقال له du sollst viel trinken. والنصيحة الثانية قال له du sollst spazieren gehen. طيب. النصيحة الثالثة ركزوا كده في تيب دراي وهنسمع للمرة الثانية وأكيد هيكون الكلام واضح، بس نسمع للمرة الثانية. Schritt C, C3. Hier ist wieder das Gesundheitstelefon. Sie haben Fragen zum Thema Gesundheit? Dann rufen Sie an unter 08000 1-2-1-2-1-36. Guten Tag, hier spricht Lex. Herr Lex, was ist die... Ich bin oft sehr müde. Aha. Und Sie sind auch schon beim Arzt gewesen, Herr Lex? Ja, ja, aber mein Arzt kann gar nichts finden. Was soll ich denn jetzt tun? Herr Lex, wie viel trinken Sie am Tag? 3 Liter? 3 Liter? Nein. 2 Liter? Nein, nein. 1 Liter? Naja, vielleicht. Also, Herr Lex, Sie trinken zu wenig. Wirklich? Ja, man wird nämlich besonders leicht müde, wenn man zu wenig trinkt, wissen Sie? Ich gebe Ihnen und allen anderen Zuhörern jetzt 3 wirklich gute Tipps gegen die Müdigkeit. Tipp 1, Sie sollten viel trinken. Okay. Tipp 2, Sie sollten viel spazieren gehen. Aha. Tipp 3, Sie sollten viel Obst und Gemüse essen. Okay, Herr Lex? Ja, vielen Dank. Auf Wiederhören. Tschüss. Und ich... أكيد سمعتم. التيب 3 كانت... Genau. Obst und Gemüse essen. ما قالوش كده بس قالو viel. Viel Obst und Gemüse essen. إن هو يأكل خضار وفاكهة كتير. ودي النصيحة التالتة للي بيحس بإرهاق أو تعب. أكيد سمعتم ده هي ليكس. الشكوى بتاعته كان هو ميودة، والدراي تيبن كانوا
viel trinken, spazieren gehen, Obst und Gemüse essen. هنسمع كده المكالمة التانية للراجل هو بيعطي نصائح طبية وأكون من كريستين الأول نحدد إيه المشكلة وبعدين نشوف إيه النصائح اللي ادها لها. هنسمع مرتين برضو بس ركزوا كده عشان يكون الكلام واضح. نسمع كويس وإن شاء الله يكون كلام سهل. Ich habe hier schon gleich die nächste Anruferin. Ja, hallo, hier ist die Christine. Hi Christine, was ist dein Problem oder deine Frage? Ja, also seit ein paar Wochen habe ich oft Kopfschmerzen. Ganz besonders schlimm ist es am Abend. Am Abend? Sag mal, liest du viel? Ja, das stimmt. Aha. Naja, da haben wir es schon. Viel lesen, das ist ganz schlecht für die Augen, Christine. Ja, aber ich muss ja leider. Ich habe nämlich bald eine Prüfung und da lese ich bis spät in die Nacht. Na schön. Aber dann musst du unbedingt mehr Pausen machen. Mehr Pausen? Und jede Stunde mal das Fenster öffnen. Frische Luft hilft auch sehr gut gegen Kopfschmerzen. Okay, ich versuch's. Ja, also dann, tschüss. Und أكيد سمعتم كريستينا والجزون بهاي السبليم بتاعتها والتيبس اللي قالها لها لكن هنسمع المرة التانية عشان نتأكد وبعدين نحل مع بعض نسمع كده المرة التانية بس نشوف احنا وقفنا فين نسمع كويس Ja, hallo, hier ist die Christine. Hi Christine, was ist dein Problem oder deine Frage? Ja, also seit ein paar Wochen habe ich oft Kopfschmerzen. Ganz besonders schlimm ist es am Abend. Am Abend? Sag mal, liest du viel? Ja, das stimmt. Aha. Naja, da haben wir es schon. Viel lesen, das ist ganz schlecht für die Augen, Christine. Ja, aber ich muss ja leider. Ich habe nämlich bald eine Prüfung und da lese ich bis spät in die Nacht. Na schön. Aber dann musst du unbedingt mehr Pausen machen. Mehr Pausen? Und jede Stunde mal das Fenster öffnen. Frische Luft hilft auch sehr gut gegen Kopfschmerzen. Okay, ich versuch's. Ja, also dann, tschüss. أكيد سمعنا كويس. كانت شكوت كريستينا. Frau Huda, ich kann شكوتها. An Kopfschmerzen. Das ist richtig. Sie hat Kopfschmerzen. عندها صداع. وطبعا هو اداها نصيحتين. أول نصيحة كانت mehr Pause machen. يعني ايه يا فرا هدى mehr Pause machen؟ عشان الناس اللي عندها صداع تحاول تاخد كل شوية بريك كده عشان ما تتعبش وهي بتقرا. بالظبط وكمان تعمل حاجة مهمة تاني أكيد سمعتم. Das Fenster öffnen. ايه الحكمة من ان انا افتح الشباك؟ عشان الفريشة لوفت. ميمي فريش لوفت بيعمل ايه؟ بيجدد النشاط ويخلي الواحد كده مركز كويس وبالتالي الصداع يروح. ده كانت كريستينا ونسمع اكيد اخر حد اللي هو هير ماير. نركز كده برضو وان شاء الله يكون سهل. نسمع مع بعض وبرضو مرتين وفي الاخر نحل مع بعض. Und viel Glück für die Prüfung. Danke. Tschüss. Und wir machen jetzt wieder etwas Musik. Nein, halt! Da ist noch ein Anrufer. Hallo? Wer ist da? Guten Tag, hier Meier. Was kann ich für Sie tun, Herr Meier? Ich bin immer so nervös. Aha. Und ich schlafe schlecht. Und ich habe keinen Hunger. Was sagt denn Ihr Arzt dazu? Was soll der sagen? Der hat nichts gefunden. Darf ich Sie fragen, Herr Meier, was machen Sie denn beruflich? Ich bin Manager. Ja, Manager in einer Technologiefirma. Da sind Sie ja sicher viel unterwegs, oder? Na klar, reisen, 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 von Stadt zu Stadt. Ich verstehe. Von Termin zu Termin, immer unterwegs, Woche für Woche, Monat für Monat, Jahr für Jahr. Herr Meier? Ja? Ich glaube, Sie arbeiten zu viel. Was? Machen Sie mal Urlaub. Urlaub? Ja, Urlaub in einem Wellnesshotel. Was? Oder gehen Sie öfter mal ins Fitnessstudio. Machen Sie Sport. Sport ist gut gegen Nervosität und Stress. Na, Sie sind vielleicht gut. Und meine Termine? Nee, nee, das geht nicht. Wie Sie meinen, Herr Meier. Ich kann doch meine Termine nicht einfach verpassen. Uff, das war Herr Meier. Und wir machen jetzt ein bisschen Musik. أكيد سمعته هير ماير وازاي هو مهتم بالشغل وبيفضل على صحته طبعا ما ينصحش حد يعمل كده ننصحه تملي ان هو يهتم بصحته زي اهتمامه بالشغل برضه لكن هنسمع للمره الثانيه واكيد هنتاكد من اللي احنا
جمعناه بخصوص هيرماير. هنسمع كده المرة التانية بس نشوف احنا كنا واقفين فين. تقريبا هنا. هنسمع مرة تانية وبعد كده نحل مع بعض. Tschüss und viel Glück für die Prüfung. Danke, tschüss. Nächstes Mal. Und wir machen jetzt wieder etwas Musik. Nein, halt. Da ist noch ein Anrufer. Hallo, wer ist da? Guten Tag, hier Meier. Was kann ich für Sie tun, Herr Meier? Ich bin immer so nervös. Aha. Und ich schlafe schlecht und ich habe keinen Hunger. Was sagt denn Ihr Arzt dazu? Was soll der sagen? Der hat nichts gefunden. Darf ich Sie fragen, Herr Meier? Was machen Sie denn beruflich? Ich bin Manager. Ja, Manager in einer Technologie. Sind Sie ja sicher viel unterwegs, ne? Na klar. Reisen, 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 von Stadt zu Stadt. Ich verstehe. Von Termin zu Termin, immer unterwegs. Woche für Woche, Monat für Monat, Jahr für Jahr. Herr Meier? Ja? Ich glaube, Sie arbeiten zu viel. Was? Machen Sie mal Urlaub. Urlaub? Ja, Urlaub in einem Wellnesshotel. Was? Oder gehen Sie öfter mal ins Fitnessstudio. Machen Sie Sport. Sport ist gut gegen Nervosität und Stress. Na, Sie sind vielleicht gut. Und meine Termine? Nee, nee, das geht nicht. Wie Sie meinen, Herr Meier. Ich kann doch meine Termine nicht einfach verpassen. Uff. Das war Herr Meier. Und wir machen jetzt ein bisschen Musik. أكيد سمعنا للمرة التانية وأكيد قدرنا نفهم هو إيه مشكلته الصحية. أكيد شايفين إن مشكلته الصحية كانت إن هو نيرفوز عصبي بيتعصب على أتفه الأشياء مثلا. والمشكلة التانية اللي هي عنده برضو قالها إن هو شليشت شلافن، النوم عنده سيء، بيبقى عنده أرق، مش بيعرف ينام كويس. طيب ايه النصيحة اللي وجهها له بقى وممكن تساعده في كده ان هو يتغلب على عصبيته او الارق اللي بيجي له ده؟ بص كده قال له ايه؟ قال له ان انت لازم تاخد اجازة، ان هو شغال يوم ورا يوم، شهر ورا شهر، ما بياخدش اجازات، فلازم ياخد اجازة عشان يقدر يجدد نشاطه او تقل عصبيته. طيب بس كده لا، قال له حاجة تانية، قال له نامي، قال له زولس سبورت ماخن، لازم تمارس الرياضة. قال له ممكن تروح انس فيتنس ستوديو، نادي اللياقة البدنية، لأن الرياضة أكيد بيجدد بيها الواحد نشاطه. ده كلام كويس وأكيد استفدنا بيه، لكن يوصلنا للي جاي. واللي جاي أكيد شايفين بيسألني فازولن دي بيزونن تون، ماذا ينبغي أن يفعل الأشخاص اللي احنا سمعناهم، هيليكس أو كريستينا أو آخر حد اللي هو هيرماير؟ وبيقول لي اكتب عشان أتدرب على الكتابة، ومديني كحاجات مساعدة. أول حاجة بيقول المشكلة، والناحية التانية اللي هي باللون الأزرق بيقول لي الحل. هنحاول نوفق المشكلة والحل بتاعها. معايا في رغدة؟ معاكي هير ياسر. أوكي. هير ماير كان نيش شلافن. أقول له إيه؟ إرزول فيل شبورت ماخن. ممكن هو قال له كده إرزول فيل شبورت ماخن، يمارس الرياضة فبالتالي ده يساعده في النوم. وكمان ممكن ينصحه يقول له er soll keinen Kaffee trinken، ما يشربش قهوة، القهوة من الحياة المنبهة ودي بتخلي الواحد ينام بصعوبة. ممكن ده ممكن، ولا افرا هو برضه ممكن، بس أهم حاجة الطريقة er soll. ففرا هو ده قالت sport machen وأنا قلت keinen Kaffee trinken، بس في الآخر هي نصيحة وقال er soll. طيب نمرة 2 وأكيد شايفين، وقال مثلا هيليكس مثلا هات فيبر، نقول له ايه النصيحة اللي عنده فيبر؟ فيبر يعني حمى، ها؟ ارزول يا بزول ايه ماخن كانش زاجن؟ يا يا جر ارزول كاين الشوكولادة اسن ريشتش، لان ممكن الشوكولادة تزود السخونية عنده او الحرارة المرتفعة دي، يبقى ريشتش هي قالت فراو هدى ارزول كايني شوكولادة اسن. وانا ممكن انصحه بحاجه تانية، اقول له ازول ان بيد بلايبن، لازم يقعد في السرير، لان المجهود الزياده ممكن يخليه الحراره تعلى اكتر، فلما يقعد في السرير وياخد راحه اكيد الحراره تقل يعني. ده ممكن. طب لو هيليكس ايه دك؟ دك يعني ريتش، اكيد فاكرين ان هو تخين يعني او وزنه زايد، فلو هو وزنه زايد وتسو يعني زياده عن اللزوم، أكيد أنصحه بحاجة. تفتكر أنصحه بإيه يا فرو هدى؟
Er soll Sport machen? Richtig, Sport machen, Riyada, أكيد تخليه fit وتخليه كمان يقلل وزنه. وممكن كمان ننصحه النصيحة التانية المهمة اللي هو er soll keine Schokolade essen, لأن أكيد الشوكولاتة فيها سكريات عالية وده بيزود الوزن طبعا. ده ممكن وده ممكن. بس أقول er soll. طيب لو قلنا إن هير ليكس هات هالس شمرتسن وأكيد فاكرين هالس اللي هو الرقبة أو الزور. فلو هو عنده ألم في الزور نقول له إيه يا فراو هدى؟ Er soll Tabletten nehmen? Richtig. طبعا تابلتين الأقراص أو البرشام وأكيد دي حاجة بتعالج الالتهاب أو الألم اللي عنده في الرقبة بتاعته. تمام. وطبعا يا مستر ممكن أكيد نقول له Er soll im Bett bleiben. هو ينبغي برضه يقعد في السرير لأن الراحة برضه هتساعد إن هو يتعافى بسرعة. ده كلام كويس لكن كل اللي إحنا بنعمله ده عشان نوصل في الآخر اللي إحنا كنا عايزين نعمله من أول الحصة اللي هو هدفنا. هدفنا أكيد عارفين إن أنا أقدر أقول نصيحة أو أي إرشاد لأي حد أعرفه، صديقي، صديقتي، والدي، أخويا. هنجرب الحكاية دي مع فراو هدى وأكيد شايفين. Meine Freundin hat Schlafstörung وأكيد فاكرين قلنا في أول الحصة Schlafstörung اللي هو أرق أو صعوبة في النوم. فلو فراو هدى تنصحها تقول لها إيه؟ Sie soll keinen Kaffee trinken. وأكيد فاكرين Freundin هي فتقول زي وكاينين كافيه ترينكن إن هي ما تشربش قهوة طبعا زي ما إحنا قلنا عشان دي بتخلي الواحد ينتبه أو تزود تركيزه العالي فبالتالي بينام بصعوبة يعني. طيب لو قلنا لفراو هدى ماين فريند إست مثلا كرانك صديقي مريض تنصحه بإيه؟ أقول له er soll im Bett bleiben. Richtig. أي حد مريض لازم يقعد في السرير ويرتاح. طيب يا فراو هدى لو قلنا إن ماين فريند إست ديك وزنه زايد. أقول له er soll keine Schokolade essen und Sport machen. Genau. طب فراو هدى مفيش حد من زمايلك عايز نصيحة أقولها له؟ طيب لو ماين فريند هات كوبفشمرسن. اها كوب شمرتن يبقى اير زول دي تابلت نيمن. تعرفين في اقراص كده بتعالج الصداع ممكن لو اخدها الصداع يروح ده ممكن او زي ما سمعنا في الهير ايبونج ان هو زول داس فينستر اوفنن سبورت ماخن يمارس الرياضه لان ده اكيد بيساعده ان هو يتغلب على الصداع. دانك فراو هدى وده يوصلنا للتمرين اللي جاي. تملي احنا مرتبطين بالامتحان والتمرين اللي جاي هو اللي بنطبق فيه كل اللي بناخده في الشريط سي سواء كان جراماتيك كان اوز فيل ايبونج او هنا زي ما شايفين التاكس زيتو اكسيون المواقف. طبعا اكيد شايفين ده السؤال ازاي بيجي في الامتحان وزي ما انتم شايفين كده السؤال اوز فيل ايبونج برضه بيقول لي اختار من 4 اختيارات وأكيد بختار حسب اللي أنا درسته. فلما يقول لي Sie geben Ihrem Freund einen Ratschlag بتعطي لصديقك نصيحة أكيد اللي فاهم كويس يختار ريشتش يختار Du sollst nicht viel schlafen. بعدين أكيد شايفين Nummer 2 Sie sagen أنت حضرتك بتقول Du sollst keinen Kaffee trinken ينبغي ما تشربش قهوة. Wann sagen Sie das? امتى بتقول كده؟ أكيد اللي أخد باله من اللي إحنا عمالين نعرضه الحلقة يقول ريشتش هيقول يا فريند هات شلاف شتيرونج إن صديقك عنده أرق أو صعوبة في النوم. ده كلام كويس لكن يوصلنا كده لآخر حاجة في حلقتنا النهاردة وهي The House of Gaben الواجب. والواجب من كتاب الأربايتس بوخ ده مفروض إن هو رسالة سيبها ولد اسمه جان لوالدته والرسالة فيها ان هو جاي بكرة اكيد شايفين وبيطلب منها ان هي تطبخ له الاكل المفضل بتاعه وتعمل له كيك وبيقول لها اشتري لي اللي هو الفيتامين بتاعي لقاس حد جزاكت. الطبيب قال له كده وقال له ان هو ينبغي ان يشرب كتير und ruf doch bitte واتصلي بتريزا ولادي زي اين ويعزميها وبيشكرها طبعا بيقول لها فيلي جروسي بيس مورجن حتى الغد.
اللي هو قاله جان ده مفترض ان والدته لما تيجي تتكلم مع حد تاني عليه هي بتنقل التكليف. فمثلا لو بتكلم والده مثلا على اللي قاله جان اكيد هتنقل كلامه، فلما تنقل كلامه اكيد تستخدم ريشتش فعل ظلم. طبعا الأوفغابة مش صعب لان احنا عملنا زي طول الحصه كتير، فكل اللي هاخده الفعل اللي هو قايله واقول معاه زول وفي الاخر يجي المصدر. فمثلا لو هو كان طالب ان يطبخ له حاجه معينه هتقول بالصيغه اللي بيتكلم بيها زوجها اللي هو اليكس، فتقول له جان هات هايت انجروفن، جان اتصل النهارده اهات او اسف اكمت موجن، هو جاي بكره. ايش زول؟ ايش زول ايه؟ داس ليبلينجز اسن في جان كوخن، ان ينبغي تطبخ له الاكل اللي بيفضله. ودي اول جمله، اكيد تقدروا تعملوا باقي الجمل وده اللي احنا طالبينه منكم ومش حاجه صعبه. ان شاء الله في بدايه الحصه اللي جايه هنشوف اجابه الواجب، ويا رب تكون كلها اجابات صحيحه. لغايه كده بننهي حلقتنا النهارده، ويا رب تكونوا استمتعتوا بيها، ونقول لكم تشوس بيستو نيكست مال، ويا رب تكون الحلقه مفيده النهارده ونكون استفدنا بيها.